في الأسبوع العالمي للمضادات الحيوية أعلنت منظمة الصحة العالمية أنه العالم بحاجة إلى التقليل بشكل كبير جدا من تناول المضادات الحيوية. في حالة من العشوائية عند ناس كتير جدا بياخدوا أو بيتناولوا المضادات الحيوية بشكل تلقائي ومن دماغهم ودون اللجوء إلى طبيب. والحقيقة احنا بنعاني من ده شخصيا في مصر. عدد كبير من الناس بيعالجوا نفسهم بنفسهم، لكن لما يوصل الأمر لمضاد حيوي ده ممكن الحقيقة يأثر على أجهزة تانية وعلى مناعة وعلى أمراض، خصوصا لو كان الشخص بيعاني من بعض الأمراض المزمنة. خلينا نستوضح هذا الكلام ونتعرف على تفاصيل أكثر مهمة جدا على مشارف فصل الشتاء اللي يعني بتزداد فيه نزلات البرد للأسف. معنا في هذا الحوار دكتور مجدي بدران، عضو الجمعية المصرية للمناعة. صباح الخير يا دكتور مجدي. أهلا بيكم، صباح الخيرات. صباح الخير. المضادات الحيوية زي ما ذكرت هي سلاح ذو حدين. صحيح. بتأثر أدوار البرد بشكل كبير. صحيح. وبتعالجها، لكن في نفس الوقت أخذها بشكل عشوائي أيضا بيأثر على جسم الإنسان ومناعته. نعرف ده إزاي؟ طب بس أنا عايز أعرف مفهوم المضاد الحيوي عند الشارع العربي بشكل عام. المضاد الحيوي اللي هو بيسموه الأنتي بيوتيك. أنتي معناها ضد، وبيوتيك اللي هي ضد حياة البكتيريا. يبقى المضاد الحيوي يعمل ضد البكتيريا التي سوف تستجيب لها. واحد. اثنين، ان اغلب امراض الاطفال و95% من الالتهابات الموجوده دلوقتي في الخريف وفي الشتاء بتبقى فيروسات. عندنا 200 مجموعه لفيروسات البرد وعندنا الانفلونزا. يبقى انا اما استخدم مضاد حيوي ضد فيروسات يبقى ده غياب في ثقافه.